صح فطوركم. انت هايلة وعندك النية يا فايزه غازي. انت كي دوك الناس اللي قالوا عليهم زمان مول النية يغلب. بصح قبل ما ندخلوا قلتينا انا sportive، حاجة ما تخلعني وما نخاف من والو. حسيتي بحاجة؟ ومن بعد وش راه يستنى فيك في دار الخلايع؟ اهلا، واش راك؟ ça va، راك مليح؟ صحة bien، راك ça va؟ فايزة غازي، ça va؟ ça va، انت؟ يا. كنت خايفة يا محيكه، خايفه، ديسينيها مليحة. فايزه غازي. c'est pas vrai، راك فيك ça va؟ صحتك لاباس؟ راكي مليحة؟ واش راك يا فايزة؟ ça va فيك؟ هاي. لاباس، كيف فريد؟ خليني نادي نعيط فلانة فلانة فلانة، قلت له فايزة ما قلهاش، فايزة خليها هي الاخرى. على بالي حاجيتي، ما عنديش حتى شكون يعيط لي، الحمد لله. اه. على بالي حقرني، ما كانوش يحكي لي. ça va، كيف مليحة اختي؟ لاباس bien فايزة؟ سفيان لاباس؟ ايوا. على ça va، غيبك شي الحمد لله. مرتك. ça va. واش خدام وليد عندك؟ بريتا. انا قاعد عندنا الصلاة، يلا يا ولد. من البنات حنوني صافي، يجوا بربعه بسته. هكذا. خرج كل داخل. ونادر وراهو؟ ها؟ نادر وراهو؟ هذا دوك نجي شوية هكا. ايه، parce que عيط له دوكا، هو اللي قال له العادل قال له. تعرفي مع في préparation et tout. وانتم الرجال ما كان حتى واحد، انا وحدي. ما كاش منها. والله. درنا على القبورات. واش ندير؟ هذاك الصباح قلبي يخبط، اسمعي، الصباح قلبي يخبط. انا اليوم جيت. يا هاي. عيط لي الاخر. عيط لك شكون؟ عيط لي هذول. عيط لك اسمع. قال لي روح تعاوني، ما بقاش assistant، قال لي خدم لي يومي 3 ايام بعد نشوف. صح، هما راهم يتورنيو تاع الرجال. اه. راهم يتورنيو. côté هذاك. اه، هما بيكسروا تاع الرجال، حدا مازال الديكور تاعنا حنا. مازال ديكور لداخل. تاع نساء برك. هنا ديكور تاع. كنت لداخل، رحت الكوزينة، حط خرجت، تعاود خرج ديالو، خلاص انا ندخل لداخل. كيفاش ندخلوا؟ نحكي لك، جاب لي الضحك. ها؟ فايزه انا كي يحكم لي ça va فايزه. فايزه انا كي نخاف يحكم لي الفوغي بحال كي نخاف normal. مالك تجي؟ لا اساس، لا اساس تاع منك بصح. جوزو. oh merci. تفضلي فايزه، جوزي جوزي جوزي. قعدي انت من هيك فايزه خير، حنا نقعدوا ما تجدنا هكذا، نقعد بنفري. انا جبت الساندويتش تاعي بحال صايمه. ça va فايزه؟ ça va، لا غير غادي. شوية شوية شوف، يعاودوا يبدلوها. زوقتها la production. مازال ما داروا والو، لا لا، ماشي دوك، مازال انا نقول لك الديكور هذا مازال ما استعملوش. bon، هذا الفيلم كيما نقول coproduction فرنسا والجزائر. côté فرنسا normalement c'est Yves Pédrot، réalisateur français، خدم déjà، خدم la partie تاعو، قعد في الجزائر. côté تاع الرجال داروها، مازال تاع نساء ويخدم فيها نادر حاجة. انا اليوم عندي شوف des petites informations برك، parce que انا comédien، c'est pas assistant، parce que خدمت معاهم. عليك، مليح عليك، والله العظيم تخسري ولا مليح عليك. لا لا، assistant قال لي يومين ثلاثة، قلت لهم بعد يكمل، شوف كيفاش انا عندنا ندير فيه مزية، كمل يومين ثلاثة ومن بعد هذيك الى لقى ما لقاش. اسمع اسمع اسمع، قال لي ريح تبات هنا. وحدك؟ ها، حتى يجيب لي l'équipe technique. لا لا، بصح هنا كاين سكان تاع الدار، non؟ شوفي، هنا دوك ال problème تاعهم مازال ما يبداوش على 20 يوم، parce que هذا كان اساس الدار هنايا. شتي قبر برا هذاك تاع العرب، اساس الدار وعليه كان هنا هذا فيلا تاع قاوري، صافي 20 ans ما عايشين. دوكا كي جاو يتوني فيها قال لك راح يحوزونا، donc ما حبوش، هما قايمين بها. دوكا القاوري هنا باش ما كيجيكش واحد هما طيفوه هما الاخر، بصح فوق القلب، فهمتي؟ هنا ما نقدرش نبات هنا بلا هما équipe، هما غاشي. Ça dépend، كاين des fois l'équipe تاع tournage. voilà، ها. راكي تسمعي ديوبه يا محايلك. والله كيما نحكي لك، انا c'est la première fois اليوم جيت، j'ai pas osé باش ندخل، j'ai pas osé باش ندخل ليهم. ونقول قاعدين هنا يا اختي غير. شوف، انا يقول لك ما حبيتش انا على جال هذا الشيء. دوك نعيط لنادر، اسمعي، نخرج نعيط لنادر. خلاص عيط لي. فهمتي؟ لا نيبقى غدا تخدمي نيبال، شوفي ديري. نقول لك حاجة، انا باش نخلص وجهي، انا قال لي عيط لهم، عيط لهم، دوك راح نشوف. شركة بلا غير تشوفوا تخدموا وتصيبوا روحكم. وتجيكم كل ساهل. سبحان الله، انا نقول لكم واش كانوا بزاف. مش عاجبهم الحال كاع، دوك نعيطها ولا نجيب لكم نجري ولا قولوا الماء الماء الماء. اسمع. ناخذ حاجة وخلاص. انا جبت لها معايا ساندويتش، راني صايمه. قولي زعما au moins كاس ما نجوز به الساندويتش. دوك انا نقول كان قولوا كاس، قولوا قد عندها ساندويتش. اسمعي اسمعي اسمعي، ما تخلينيش. انا نقولها هي براسها، راح نعيط لنادر باش يجي غاول en fait تفرغها وتروحوا. OK. هكذا. صحيح. شي شحال شباب. ها؟ ما تخليناش وحدنا اسمك. دقيقة 5 minutes نعيط لهم. هيا صح، OK. يلا كيدو. برك انا تفكرت تاعك انت يا فايزه، شحال اسمعي، عطيهم حاجة يشربوا. انا كنت شوف هنايا ما قدرتش. فايزه ما ديري برك تعيطي تديري نفس التمسخير هذا تاعك. اقسم لك بالله العين العظيم غير صح، لو كان ما نخدمش انا تخدم ما نخدم. بديتي نروحو للطوموبيل نخرجوا. شي طوموبيل نقدر. خلي. يجي نروحو. راكي سمعي ديوبا يا محاينك ولا خرج علينا الباب، تعقلك باش ما يهضروش معانا. اوف، استغفر الله، نعيط نادر. شوف الاخر تاعهم تاع بكري، دار ماني في. شنو هي الدار؟ ماني دار ماني في. خير. شنو محاينك؟ انا جميل الضحك. كان جبتيني عندي واحد. قعدي عندك وعدي طيب ساعد نادر، دقيقة دقيقة. شي في الطوموبيل. اقعدي برك انا. باش نشرب نمشي نحط. نمشي نعرفهم. نمشي نمشي. نمشي ما نخرجش انا من هنا، نخرجوا نهربوا. لا تربحك يا نادر، لا تربحك، لا لا تربحك. لا لا خلاص، شوف انا بركان خلاص، لا خلاص والله. دوري ماشي. انا قلت لكم c'est bon، ما قدرتش. Vous m'avez eu ça le يعطيك الصحة، bravo bravo bravo. اي اي فايزة فايزة فايزة. Ils sont beaux là. عملتي عملتي ها. ديرها، انا جبت لكم، انا قالوا لي كنتوا جايين. هذه خلعتني. ميرسي، يعطيكم الصحة، رمضان مسكر. هاي وحنا مشات. كتهضر معايا ما تشوف فيا. قاتل عندي لايكيدو، قلت لك ديري لايكيدو. انا باش نحاول كيما في بور، قلت له انا مانيش انا شفتوني داكا شكون نديرو هذا. شفتونا شكون نهضروا. J'avais le micro sur moi. روحانية اللي جات. كان عندي روحانية، c'est pas normal. كنا نحكيو عليها. عندك كيكات وحده وحده. هذاك je m'attends، انا خلعتيني، قلت لهم c'est pas normal، هي غير خبطت الباب قلت له خرجتي هذا. طيب c'est pas avec moi alors dans la caméra, dans le piège. هذيك كي حبيتي تروحي خلاص، انا خزرت في فايزه، خزرت في ورده تاع لازم تقعد parce que السيد راهو جاي، مازال نرجع. يا ربي العزيز، حكيمة حكيمة حكيمه، انا بكم ما امنتش، ما قلتش شكون كان نادر. نادر، وحنا كملنا. نادر سيدي، alors انت اللي وانا نعيط ونشهد، انا قاعد نشهد الون ما يشوفونيش، وهذاك اللي déjà اللي فات قلت لهم كيفاش ماني ندير ما يدوش، انا ما نخدمش هنا، كان كينو تيغاس وبدات. صح لعبتو هذا، صح هضرنا عليهم حتى حلقات حضرناهم هذا finalement. ما جيبو دينا صحة لكم مشاهدين شروق تيفي. يا.